الله يبارك فيك. حسن، اجي حسن. انا ديالهم بالعكس كتهمنا حنايا، حيت هادشي مصلحتنا. كيقوموا غير بالواجب ديالهم، ما كيديروا شي حاجة اللي زعما خارجه على العاده. وبالتالي في هذه المناسبة هذه ضروري كيكون خص تكون بحال يقولوا هاد الحملة هذه خصها تكون مرة مره. اول مرة تشوف؟ هذا اول مره. كيفاش التعامل؟ حيت غير من الموتور ديالو. التعامل مزيان.